السلام عليكم، صباح الخير الدراري. اليوم ان شاء الله غادي نشد طريق تفراوت. خرجت ليها من سيدي فني، كان الظلام، دابا يلاه بدا كيصبح الحال. تقريبا دابا هادي راه قريبة 8، 7:52. دابا انا في واحد البلاصة تيقول ليها جبل طموشة او ادران طموشة. باقا الطريق كثيرة قدامنا، نتمنى من الله نوصلوا بخير وعلى خير. ما هز معايا والو غير الشكاره فيها واحد الصلايه، واحد الجيكيطه، هز معايا secours ديال l'essence، ها هو دايرو في بيتو هنا. خليكم معايا في هاد الرحلة هادي. تشاو. نبداو ان شاء الله الرحلة ديالنا، نتمنى بالله نوصلوا بخير وعلى خير. اخوان، التحدي ديال اليوم هو انني ان شاء الله غادي نمشي، يعني تقريبا باقي دابا شي 170 كيلومتر لتافراوت، وغادي ان شاء الله نجيب الدورة تما وغنرجع في نفس النهار، لانه ما هز معايا لا tente لا والو، وما دايرش في حساب انني بات في شي بلاصة. لذلك غادي نمشي ان شاء الله نجيب دوره ونرجع، يعني غتكون واحد الزريبه اللي هي زوينة في نفس الوقت قاصحة. يعني خليكم معايا في هذا التحدي هذا. هادو فيراجات ديال طريق ايت عبد الله، جماعة ايت عبد الله، وهذا الجبل دابا اللي كنخيطوا فيه، دابا اللي كنخيطوا الفيراجات ديالو تيقولوا ليه ادرار طموشه او جبل طموشه. الجو تيبان لي شوية بحال كيفاش نقول لك، بحال ماشي مغبر دابا، بحال الجو بكم مزموت وقيله، ما تيبانش داكشي صافي. ها هما الشمس يلاه دابا كتشوفوا الشمس يلاه بدا كتشرق، الشمس يلاه بدا كتشرق. المهم نتمناو من الله السلامة ونوصلوا بخير وعلى خير، وتكون رحله زوينة وبدون مشاكل. عرفت الاخوان، والله الا جايب الموتور وعندي السلسلة كطرطق، كتبقى تعطي الصداع، وداك ال pignon ديالها كيتحرك. المهم نتمناو الله يكون خير وصافي، مغامرين وصافي. ال vidange حتى هو مازال ما درتو، يعني خاصني نبقى ندير ال vidange، لانه صافي تقريبا دابا ضربت اكثر من 1000 كيلومتر، يعني 1000، المهم غادي ل 2000 تقريبا، خاصني نبدل ال vidange. هنايا كنحس بحال كاين الريح شوية، انا ديال الميكرو ما عرفتش تسمعوا الريح ولا لا. المهم هنا كنحس بحال الريح كاين شوية، واخيب حاجة بالنسبة للموتور هو انه يتلاقى مع الريح، خصوصا الا كان ضده يتكربص. ونتمنوا الله خير، ما نسبقوش الاحداث. الطبيعة كيفاش دايرة هنا ما شاء الله. هذا هو شجر الاركان اللي كيبان لكم هنايا في الجناب. دابا ان شاء الله ملي غنوصلوا جماعة ايت عبد الله غنشدوا طريق ديال الاخصاص، جماعة الاخصاص. هاد الجماعة ديال جماعة الاخصاص منها غادي نختصروا ان شاء الله لتافراوت، يعني بلا ما ندوز من تيزنيت ولا بلا ما ندوز من طريق بويزاكال، لان تقريبا كاين جوج طرقان، كاينه ديال تيزنيت اللي كدوز على انزي، وكاينه ديال بويزاكال اللي كدوز على تيمولاي وافران اطلس الصغير. ان شاء الله انا غندوز هنايا، يعني انا بما انه جيت انا من سيدي افني فاختاريت طريق الاخصاص. دابا غادي نوصل ان شاء الله الاخصاص وغندخل في واحد البلاصة تيقول لها عيد رخا، من تما غنشدو طريق حتى نخرجوا في جهة ام الجاط، واحد الجماعة تيقول لها ايدوس ملال. المهم الطريق راه باقا بعيدة، 170 كيلومتر راه ما ساهلاش، تقريبا واحد 4 السوايع ديال الطريق. نتمنى والله يكون خير ونوصلوا بخير وعلى خير. شوفوا معايا هذا المنظر كيفاش داير تبارك الله هنايا ما شاء الله. هربوا لي على المناظر هنايا ما شاء الله كيفاش دايرة. لاحظت واحد القضية سبحان الله، في هاد الاقليم سيدي افني كاينه البلاصة اللي باقا خضراء، كاينه البلاصة اللي بدات كتيبس، كاين الناس اللي بداو كيحصدوا سبحان الله. يا راسي الطريق ديال تيغزا وايت عبد الله صراحة الله زوينة من هاد الناحية، من هاد البلاصة هادي بالضبط، من ملي كتطلع مع جبل او ادران طموشه كتلقى واحد المنظر زوين صراحة، بين يعني ملي كتطلع مع الجبل الطريق اللي بقات لك لايت عبد الله كتكون زوينة، هكا مناظر زوينة صراحة الله تمتع الناظر. عاد تحيش راه ما تعجيل تبارك الله، الله يصلح الله يصلح. ان شاء الله. اخوان واحد المسالة والله العلي العظيم، زعما باش نكون معكم صادق في هذه اللحظة هذه، كنت راكب على الموطور بغيت نشد شي بلاصة اللي هي بعيدة، وكان وقت البرد من الاحسن ديال ال bâche ولا ديال شي حاجة للركابي. دابا انا والله العظيم الا البرد على ركابيه للاسف ما كنتوفرش على bâche، للاسف ما شريتوش، وهذا غلط درتو وما بغيتكمش نتوما ديروه. يعني الا كنتي بغيتي تشد الطريق كنصحك انك دير شي حاجة لركابك، لانه واخا تلبس اللي لبستي غتبقى واحد البرد مجهد كيجي لك في وسط ركابك. هانتوما دابا راه لابسين غير السروال، واخا لابس جوج سراول تحت منه ديال الثوب، ولكن مع ذلك كنحس بالبرد في ركابيه. كنحاول ندرب بالشكاره، هادشي اللي كنحاول ندير دابا. سميتها هاد الثانوي الاعدادية ايت عبد الله. حنا دابا ان شاء الله وصلنا وقيلا ايت عبد الله، هي هادي، هي هادي. الاخصاص على اليد ديالنا اليسار، يعني غندورو على اليد اليسار باذن الله تعالى. انتم كيف ما كتشوفوا الشمس يلاه بدا كتطلع، هي طلعات وانما مع الجبال كتبان بحال يلاه بدا كتطلع. صراحة الله واخا ماشي طريق رئيسية هادي، وانما احسن حاجة هما انهم دايرين علامات التصوير باش بنادم ملي انه يكون جاي في الظلام مع ما كتكونش الطريق مضويه، يعني ما كاين لا poteau ات ديال الضو لا والو، فكيرد البال هاد علامات التصوير، يعني باش لانها virage ات باش ما يصدقش ديال شي حادثه ولا خرج على المسار ديالو. وهادي فكرة زوينة، تحياتي لهم لهاد اللعبة هادي. بالنسبة للطريق ما غاديش نصور لكم كلشي، يعني ما غاديش نبقى مخلي الكاميرا خدامه بزاف لان غادي شارجا ليا، وغنوريكم غير لقطات هكا، كل بلاصة نوريكم منها لقطات. هذا مكان اخوان غادي نوقف هنا لانه صراحة الله جاني البرد في ركابيه بزاف، وما نقدرش نصبر اكثر من هكا. وكنت كنبغي نشري الباشون وتنعكز عليها، صاحبي كان حدايا كيتباع وكنعكز عليه، ودابا راني حاصل والله العظيم. حيت صراحة الله هذا راه كيتسمى اهمال وتهور، انك تشوف البرد تيسلخ فيك وانت ما كدير حتى شي حاجة، ما تسري لا باش لا لبسه ديال الموتور لا. المهم دابا غادي ندير واحد اللعبة، هادي صلايه غنديرها الركابيه، هي اللي غندير الركابيه. اول حاجة غادي نشرب لانه فيه عطش. اخوان في واحد القاعدة ما عطوش انتم ولا لا، كنشرب بزاف الماء، يعني انا الماء كنشربو واخا في وقت الشتوى وقت الصيف، يعني دائما الماء حدايا تقريبا. بالليل كاع اللي الانسان اللي كينعس يعني كيكون ناعس كنوض انا بالليل كنبدا نشرب. شحال من واحد تيقول لي ربما يكون فيك السكر، ولكن الحمد لله انا شحال من مرة ما كان فيه السكر. واش هذه حاجة طبيعية الاخوان؟ لانه كنشرب بزاف الصراحة، كنشرب بزاف لانه كنبقى نحس بعطش. دابا انا راه شربت في الدار ودابا كنحس بعطش فمي ناشف. بسم الله. الله كيف ما كتشوفوا الشمس راه يلاه بدات تترق. المهم كيف قلت لكم هاد الصلايه هادي ماشي غنصلي عليها لان وصلنا الحمد لله عاد خرجنا. دابا غنديرها الركابيه لانها جاني البرد، غادي نحلها بحال هما هكا وغندير على الركابيه تنقص عليا شي شوية بعدا لانه الطريق باقا بعيدة وكنحس بالبرد في الركابيه. هنا هاد المنطقة هادي ديال ايت عبد الله، هاد المنطقة كاع ديال افني كنحس فيها البرد بزاف. المهم خليكم معايا، هذا ال casque باش كنصور لكم دابا ان شاء الله غادي نديروه فوق راسنا نكملوا الطريق. نديرو هاد القرعة هنايا، شكرا. بسم الله. نحاول ندير هادي هكا اللي نقصت عليا راه مزيان. المهم راه البرد شهر 4 هذا، اليوم 14 في شهر 4، 15 في شهر 4، واخا باقي البرد. بسم الله. خوان والله الا كنحس بان كانت عليا واحد شوية. هذا الطوبيس، لكن الطوبيس بين ايت عبد الله ولا خصاص صراحة الله حاجة زوينة. فكي العز على هاد الناس مساكن اللي في هاد الطواوير هاد. احسن حاجة كتعجبني هو ملي كطرف الشمس فوق هاد السبول او هاد الزرع، كيعطي واحد المنظر ما شاء الله. الى تفروت. بالنسبة للناس اللي غاديين تيزنيت يدخلوا الطريق السريع عاملين. دابا غادي نكملوا الاخصاص. شوفوا الطريق واش قدام الكاميو خاوية عاد نضوي. واحد الصرفة ديال الكلاب. اتقوا الله في هاد الكلاب. كنت باغي نشطا معاهم الساعه، تقاو فيها الله. احسن حاجة اصلا راه تيبان هذاك مخضرم. دابا الاخوان قربنا ندخلوا للاقصاص، خصني نخدم ال GPS نعرف الطريق ديال ايت رخا منين خارجه، لانه ما كنعرفش ديك الطريق منين خارجه. يعني غادي نوقف هنايا في الاقصاص وغادي نشوف ولا نسول شي حد. الثانوية الإعدادية سيدي حسين. قف. السلام عليكم خويا، نسولك الله يحفظك، طريق ايت رخا. ايت رخا؟ ياك هي اللي كدير تفراوت. قيل والله خويا انا بيزا كنبعدا. لا ماشي تما بيزا كنعرف. هنا تيزنيت. ايت رخا ما عرفتيهاش؟ ايت رخا ما عرفتهاش. لا لا هنايا والله لا هنا. الله يحفظك. شكرا. الله يكبر. الصباح هذا هاني. بسم الله. انا راه عندي شك بان كاينين هاد الجهة، ولكن قلت نتسول. يا اخوان شوفوا l'essence شحال باقي داير، 15.64. مازال ما عرفتش الطريق اللي غنهز منها. اخوان حاليا في الاخصاص، سولت واحد الدري على طريق ايت رخا باش ندوز ليها، باش نقب ليها لتافراوت، منها لتافراوت، ولكن قال لي دوز من هنا، ولكن بان لي تالف ما يلاه الصباح، الله يكون في العوان، تقدر الانسان مازال ما فاطرش، يلاه فيق غادي للمدرسة. المهم نحاول نسول شي واحد اخر، حيت بانت لي انا ما كاين خرجه لا والو، ما بغيتش نبقى نزيد تنسول شي واحد اخر، نتاكد بعدا عاد ديك الساعة نتحرك ان شاء الله. عمي الحاج نسولك الله يحفظك، نسولك قلت لك نسولك الله يجازيك بخير، طريق ايت رخا. طريق ايت رخا، ولكن طريق ايت رخا غتمشي حتى لميرخش، طلع بغيتي تمشي للسوق طلع هذيك الكودرون حتى لايت رخا. كاين شي طريق اخرى هنا؟ إيه قريبه موجود. ياك كدوز ديال تافراوت الامجاد. هي داكشي اللي كان، وين تسير حتى تخرج لاخصاص الكودرون الاولى في ال virage طلع على اليسار. الله يرحم والديك هاد الحاج، شكرا الله يكبر بك. ياك ما بغيتي نوصلك؟ لا ماشي باس ما كاين. يلاه انت غادي تما، يلاه نوصلك. غادي للسوق. يلا بسم الله. انتم واقيلا كتخافوا منا حنا على حسب المطر. حاليا تنخاف، باقي ليا في عمري. كنشوف جدي تنقول ليه يلاه نوصلك، تيقول لي لا. جدي شوف نقول لك مازال الموجود. شوف علاش شي واحد مثلا داسر بالموجود اش غندير به؟ كاينه. شي واحد الا عنده الحق ديالو هذا بخير. الله يجزيك الخير، الله يعطيك الصحة ودير الحاجة، داكشي اللي كاين. دابا الاغلبية ما كيصورش. إيه هنا سير حتى ال rond-point على اليسار. صافي الله يرحم والديك. والدينا والديك حتى انت الله يصلح لينا. يلاه الله يكمل بخير. السلام معكم مبروك. اخوان دابا انايا en face معايا البلاكه ديال ايت رخا اللي كتبين باللي الطريق اللي كتدي لايت رخا هي هادي، راه هي غنوريها لكم. هاد السيد هذا هزيتو لانه كنت سولتو على البلاصة ديال الطريق ديال ايت رخا، من بعد ما غلطني داك الدري مسكين اللي غادي للمدرسة قال لي راه لهيه، سولتو قال لي راه غدوز ليها من هاد الجهة، وبان ليا كيتمشى قلت له واش نوصلك، كان شوية في الاول متردد لانه قال لك ملي هضرت معاه وديت معاه في الهضرة قال لك اودي راه كاين دابا الشباب اللي ما كيشوفوش داكشي، قلت ليه عندك الصح وحده. المهم جبتو معايا قلت له الله يرحم والديك، حتى هو قال لي الله يرحم والديك وصلتيني. المهم الخير متبادل. دابا يا البلاكه قدامي، هانتوما كتشوفوا الاخوان. دابا هادي بلاكه الطريق اللي كتديو المهم ايت رخا باش ندوزو لتافراوت ان شاء الله من هاد الجهة. غندورو على يديك الكادرون على يديك اليسار. دابا حنايا غادي نخرجوا من الاخصاص نشدو طريق ايت رخا. طريق ايت رخا الاخوان هي هادي، اول مرة غندوز فيها. يا دي الحاج. انا ما تنعرفش الطريق فين غادي.